السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال والصحة والعافيه، وتكونوا دوزتوا العيد على خير وبخير مع احبابكم وعائلتكم الصغيرة والكبيرة ان شاء الله، وكاع اللي دوزوا بلا عائلته ولا هذا. المهم كل واحد الله يعاونو على خير وصافي، هذا ما كان. المهم وكي دايرين مع هاد الصهد ومع هاد الحراره؟ المهم الله يبرد علينا وصافي. كنظن هاد الحرارة راه عامة على المغرب كامل. حنا بعدا مكناس راه الشوايه عندنا، ولكن الحمد لله على كل خير، كل حاجة كتجي من عند الله، الحمد لله عليها. المهم اليوم غادي نشارك معكم واحد ال glace، glace ساهل ماهل، خفيف ظريف. المهم انا درت هذا ديال املو وغندير فيه هذاك perlé، غير هذاك مكون غير زدتو انا، ما تقدو تزيدو تقدو ما تزيدوش، عادي. صافي، هنايا غادي ندير، المهم راه كانت بادره شي يومين ولا 3 ايام وانا دايراها في الفريغو، في congélateur، دايراها كتبرد مزيان، راها باردة. علاش؟ باش ما كتاخذلكش الوقت في الطلوع، دغيا دغيا كتطلع لك، دغيا كيطلع لك ال glace اولا الكريم اولا اي حاجة اللي هذا. المهم خاصها تكون حاجة باردة. صافي، هنايا المهم انا راني درتها ودرت معاه كاس الماء حتى هو مكلاصي بارد، درتو معاها حيت ما درتهاش بالحليب وصافي. غير مرة لا فرق بينهما، ما كاينش الفرق بين ديال الحليب وبين ديال الماء، غير زعما غير المكونات اللي مختلفة وصافي. هانتوما راه دغيا دغيا طلعت ليا، شتي راه دغيا طلعت. علاش؟ حيت باردة. صافي، هنايا المهم انا بقيت كنطربها حتى طلعات وتطلع، وراه ما توقفوها زعما بحال اللي غادي ديروها في شي طارطه ولا في شي حاجه، زعما في شي كاطو ولا هذا، خليوها كريميه شي شوية باش ما تجمد لكمش وتجي مثل تجي زعما فيها ديك بحال ديال الثلج. كتجي كريميه شي شوية ملي كتبقى هكا تطلق، بحال كتجي كريميه، ماشي بحال كتجي كريميه. المهم صافي، هنايا زدت هذاك perlé. هذا perlé راه قلت لكم غير اختياري، راه غير انا بغيت الشطارة ديالي زعما بغيت نديرو حيت عندي وصافي، ما راه ما كندير فيها والو، كندير فيها غير هذا، من غير الا زدت فيها دوك المكسرات هكا، الزبيب ولا اللوز ولا الكركاع ولا اللي بغيتو ممكن تزيدوه فيها، تزيدو فيها بسكوي، تزيدو فيها هذاك لوتيس ديال القرفه تا هو يتواتى مع هاد المذاق ديال املو. اللي بغيتو تزيدو فيه تزيدو فيه. انا راه درتها عاديه. علاش؟ حيت انا بغيت غير نبرد وقلت نشاركو معكم وصافي. ها نتوما راكم كتشوفوها، هي راه كتجي كريميه. ها نتوما راه كتوقف وتولي تهبط، ماشي زعما كنخليوها واقفه، فهمتوا؟ صافي، هنا جبت هاد ال moule ديال بيم، راه كيبيعوه في بيم، كانوا كيبيعوه، يمكن دابا ما بقاش. هو دايرينو غير هكا تخبعي فيه نص كيكة الا بقات دوك الطويله، اولا ديري فيه هذاك الخبز ديال الطوست تخبعيه فيه. المهم اللي هذا كتخبعيه فيه زعما داك ديال الخبز وداك الشيء. انا قلت غير على ديك الفكره، قلت غير نديرو في هذا ال moule طويل باش يجوني دوك الخطيطات هكاك ولا هذا داك المنظر. المهم انا ما عنديش السلوفان، درت غير الميكا هكا باش ما يلصق لياش فيها. صافي، وغادي نخويه فيها. انا كنت يتصحابني غيجي عامر، ساعة ما جاش عامر، ما جاش طالع الفوق باش غيشد ديك الزواقه الفوقانيه والتحتانيه، لا جا غير النص، جا غير رقيق وصافي. المهم ما تشدتش زعما الزواقه مزيان. صافي، هنا بقيت كنقاد وكندخل بالجناب وهذا باش يجي زعما قياس واحد، وغنبقى نخبطو شي شوية باش يتقاد. صافي، وغنسد عليه وغادي نديرو في المجمد. انا راه خليته ليلة كامله، ماشي ليلة ونهار، ليلة ونهار، حيت هنا راني انا صوبته في الصباح وخليته النهار كامل والليل كامل حتى لغد ليه الصباح عاد حليته. صافي، انا تنخبطو باش ياخذ زعما ديك الفورمه. صافي. وغادي نجمع ديك الميكا هكاك وغادي نغطيه بهذيك الغطا ديالو ونردو للفريكو المجمد زعما. صافي هنايا راه من بعد ما جمد، ها هو شتي باش قلت لكم ما خداش الزواقه، كون كان طالع، كون جا طالع على قد هذا، كون جا طالع حتى الفوق، فهمتوا؟ كون دوبلت الكمية كان ممكن غادي يجي حتى تما، غايجي ديك الزواقه وغتجي عالية زوينة، صح حاجة رقيقه. ولكن المهم المذاق، المهم هو المذاق بحق جا زوين. وانا راني زوقته بداك شوية د اللوز والكركاع، ما درتهمش في الوسط، قلت نزوقهم غير من الفوق. ولكن الزواق راه اختياري، اللي بغى يدير هذيك sauce caramel، اللي بغى يدير sauce chocolat، اللي بغى يدير، المهم اي حاجة بغيتو ديروها راكم تديروها باش تتزوقوا بها. صافي انا راه غادي ندوقو معاكم، واخا راه تايدوب، ها نتوما تايدوب، عرفتي راه ما غير حطيتو في الطبسيل على ما جيت ندير هذاك اللوز والكركاع فوق منه دغيا بدا تيطلق، دغيا بدا تيطلق. صافي المهم في هذا الصيف هذا وهاد الحرارة هو اللي كيليق للوليدات اللي عنده زعما الدراري، بحق هادشي راه الكبار والصغار ماشي غير الدراري، ما نديرو السبه بهم. ممكن نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا وتجربوه، ما تنسونيش في les likes.